Hello my friend، ça va؟ كلشي بخير؟ هانيه خوتي، حبابي، الناس اللي تابعيني وكيبغيوني وكيخافوا عليا واللي صيفطوا لي messages وكي كي كي يتضامنوا معايا، بغيت غير نقول لكم راه ما كاين والو. هادشي اللي دابا طاري هي une procédure اللي ملي كيدعيك شي واحد ضروري كتمشي. دزنا الفرقة الجهويه، دابا غندوزو عند وكيل عند قاضي التحقيق. علاش؟ باش نشوفوا هادشي واش كاين ولا ما كاينش. والناس اللي عارفيني ما كنحطش يدي انا في المال العام، ما كنقيش داكشي. الحمد لله رزقنا، الحمد لله كنخدموا، وانتم عارفين ملي كتخدم بالمعقول ديما كيديروا لك العراقيل كما كيقولها. الناس اللي دعاوني كنت عارفوا شكون هما، تموتوا بالضحك، mais ماشي مشكل. كيقول لك سبقني وبكى ولا ضربني وبكى وسبقني وشكا. هذه هي اللي طاليه دابا. شنو نقول لكم؟ كنشكركم بزاف على التضامن ديالكم. Vraiment عجبني الحال بزاف ملي كنقرا les commentaires، وحنا كنديروا الثقة كاملة في القضاء. ربي يحفظكم وشكرا بزاف، وديما المغرب و never give up. كنموت عليكم.